تم الحكم على سعد مجرد بالسجن لمدة 6 سنوات. بدهم يحطموا يخلقوا لهم قصص تيزحوهم. حفلات الهشك بالشك طفرة بس موجود بتروح. ليك شو ملاعين الموسيقى حلوة، هيدا منه فن. والصوت وشي بيبكي. مهند زعيتر، وديع الشيخ، وماهر جاه. ما بعرف إذا البادي جارد بيحلوا له صوته. شو اللي رخص الفن بلبنان هلا؟ نصيف، خبرك عن نصيف. يلا نحن بدنا نعرف. نصيف فوت على الصف، هي أول شهر يقعد أول شيء قال لك شو هيدا عم تعمل فوكاليز كذا هيك. كان عصبي شوي نصيف بس ما يبين. بلش أول مرة، أول جمعة، تاني جمعة، ثالث جمعة، والله عجبته القصة. شو صار يعمل؟ يجي قبلهم كلهم، ما نحن 4 أشهر، ضل 4 أشهر هو. هو اللي ربح طبعا، هو اللي أخذ اللقب. صار يجي أول شيء على الصف، معنا بلش 8 صفي. كون هدوليك بعدهم عم بيلبسوا وعم بيحكوا نايمين وياكلوا عيطة وكل شيء. نصيف قال لي مدام إذا ما هيدا إجا فيني آخذ محله. هون حسيت التحدي. صرت أنا أصدم إنه يلا قوم قبل ما يجي حدا، قوم قبل ما يجي حدا. بالفعل فتح صوته بالآخر شيء مش طبيعي. قال لي يا مدام شو عملتي؟ شو عملتي فيني؟ هويدا صار مشكل وخلاف كتير كبير بينه وبين نوال الزغبي على أغنية مندم عليك. بيناتنا هيدي ما قلنا علاقة، ما قلنا عليها، بس أنا وياكي بيناتنا. بيناتنا. ايه. مين صوتها أحلى، هويدا أم نوال الزغبي؟ باردون، نحن 7 مليار شخص على الأرض. هيدا ذوق، أنا بدي تقييم صوت. بس تقول لك شيء، ما في واحد وجهه مثل الثاني، ايه اما لا؟ بلا صحيح. وما في صوت مثل الثاني. هلا انت بتحس يمكن هاي احسن، وانا بحس انه انت استاذة موسيقى، هون الكلمة إلك. بين هويدا ونوال الزغبي مين بتختاري؟ لا هويدا. من حيث انه في حضورها كتير حلو. حضورها وأدائها حلو. بالغناء الشرقي وبالغناء العربي، وانت استاذة موسيقى وبتشتغلي بتقنيات الصوت، تقبلي صوت مثل صوت هيفا بالساحة الفنية؟ ايه. تعرف ليه؟ لأنه ما بتتخطى حدودها، بتستعمل، وبرافو يلي بألفوا لها. لأنه يلي على قد الصوت، على قد صوتها، على البكلة أغاني، على البكلة. هي لا، هي بدها تتخطى ومش شاغلة فوق. بنصحها لنجوى لأنه صرخت كتير، ما بقى فيها تطلع مثل الأول، وما تنسى عن العمر عم بيزيد. بس إذا بتعرف تعمل فوكاليز مزبوط بيرجع صوتها مثل ما هو. ما عنا غيرها عم يغني بلبنان، الله يخليكي. لا هيك معك حق، وأنا ماني لبنانية، عم بطلب منها تعرف مع مين تشتغل فوكاليز. تيضلوا يغنوا لسن مقدم. أنا عمري 68 سنة ما شاء الله، بغني وبطلع على النوتات العالية. ليه؟ لأنه كل يوم بشتغل مع التلاميذ، كل يوم. كارول، شو رأيك بكارول سماحة؟ ليه؟ كارول أذكى وحدة والله. إيه، أحسن وحدة بتفتح تمها بكل اللي بغنوا. أنا عم بحكي بضميري، عم شوف. نوال تغير صوتها. ليك نوال ما اهتمت كتير بالفوكاليز. مثل واحد بدك تربي ابنك بيبي دغري لا، ستيب باي ستيب. ايه، بس تنتبه له طبعا. وقع، تفركش، تشردق، مش نترك الدنيا كلها ونمشي. مين عم تصرخ هلا اكثر شيء بين هالثلاثه؟ هي نجوى. ما بيسوى، حرام. قولي لا بقى تصرخي. مش ما بحب الا ما بقى تصرخي، هي بتعرف صالحه، بس تعرف مع مين تشتغل. انا ما بقى اسكت، تعرف مع مين تشتغل، لانه اللبنانيه جايه استاذ يا لطيف، مش عشي. شوفوا اذا هالاستاذ
بيعرف يفتح لكم تمكم، ما بيشد لكم صوتكم بالعالي. ما هي ما بعرف ليش اللبنانية عندهم بسط بس يشوفوا واحد عم مين نجمة مصر بين هالثلاثة؟ بعتقد هي أنغام. إيه. ضغط على شيرين. شيرين مشهورة والبدك وكل شيء، ما أنا بعرف من لبنان بس أنا شو بدي بمصر ما بلبنان؟ بعرف. تقنيات صوت أنغام أفضل من تقنيات صوت شيرين؟ إيه أنا لإلي إيه. طيب بدي أحكي الحقيقة. خلينا نرجع على لبنان أنا وياكي تنشوف مجموعة جديدة كمان. نانسي عجرم، إليسا وهيفا وهبي. نانسي ولا إليسا؟ حطي لي لا هلا إليسا مشهورة كتير ايه. بس نانسي بتعرف حدودها، ما بتغني وأوفر وتطوش الناس، بالعكس دايما أغانيها تبعولها كتأليف بتريح وما بتتخطى كيف بيقولوا حدودها. يعني مش أنا هالنوتة ما فيني أطلع لها، بدي أعطيها عارفة مساحة صوتها مساحة صوتها، هيدا اللي بدي وصله. قصدك إليسا بتتخطى حدودها بالفن؟ ليك إليسا فيها شغلة بعد ما بتعرف إنه الفوكاليز هو اللي بوصل. صحيح إليسا ملكة النشاز. ما هيدا اللي عم بقول، أنت قلتها بطريقة غير. أنا قلتها بالطريقة، أنا هون رأيي عام مش رأيي الخاص. مزبوط. أنا من فانز إليسا. إيه بس لازم تعرف بلا فوكاليز ما فيها تكمل بقى. بنصحها لنجوى لأنه صرخت كتير، ما بقى فيها تطلع مثل الأول، وما تنسى عن العمر عم بيزيد، بس إذا بتعرف تعمل فوكاليز مزبوط بيرجع صوتها مثل ما هو. ما عنا غيرها عم يغني بلبنان الله يخليكي. لا هيك معك حق، وأنا ماني لبنانية عم بطلب منها تعرف مع مين تشتغل فوكاليز. تيضلوا يغنوا لسن مقدم أنا عمري 68 سنة ما شاء الله بغني وبطلع على النوتات العالية. ليه؟ لأنه كل يوم بشتغل مع التلاميذ، كل يوم. كارول، شو رأيك بكارول سماحة؟ ليه كارول أذكى وحدة والله. إيه أحسن وحدة بتفتح تمها بكل اللي بغنوا. أنا عم بحكي بضميري، عم شوف. نوال تغير صوتها. ليك نوال ما اهتمت كتير بالفوكاليز. مثل واحد بدك تربي ابنك بيبي دغري لا ستيب باي ستيب. ايه بس تنتبه له طبعا. وقع تفركش تشردق، مش نترك الدنيا كلها ونمشي. مين عم تصرخ هلا اكثر شيء بين هالثلاثه؟ هي نجوى. ما بيسوى، حرام. قولي لا بقى تصرخي. مش ما بحب الا ما بقى تصرخي، هي بتعرف صالحه بس تعرف مع مين تشتغل. انا ما بقى اسكت، تعرف مع مين تشتغل، لانه اللبنانيه جايه استاذ يا لطيف مش عشي شوفوا اذا هالاستاذ بيعرف يفتح لكم تمكم، ما بيشد لكم صوتكم بالعالي. ما هي